بصوا بقى، دي الازازه اللي انا رحت بيها الجيم النهارده. ازازه بتتني وتتفرد. شايفين الازازه عامله ازاي؟ الازازه دي من رابر، وبعدين حاجه تروح فاتح كده وتعملها كده اوبا. ازيكم؟ ان احنا قاعدين في الجيم مستنيين المغرب جدا، عايز اوريكم الاختراع الجامد ده اللي انا اشتريته ب $11 من امازون. دي ازازه ميه. شايفين ازازه ميه عامله ازاي؟ دي ازازه ميه و600 مللي، يعني ازازه ميه كبيره. بس الفكره بتاعتها دي، الفكره بقى ان حضرتك لما تبقى ايه بتتحرك بازاز ميه. كنت تعرف الموضوع ده؟ والله جامده جدا. دي ازازه ميه للناس اللي هي عايزه تحافظ على البيئه، ومش عايزه يبقى بتستخدم بلاستكس كتير، فبالتالي تضر البيئه بالبلاستيك ده. فممكن تجيب ازازه ميه. في ناس بقى بتجيب ازازه ميه بتبقى حجمها كبير، فبيشرب الميه ويخلص ويبقى معاه ازازه كبيره كده شايلها طول الوقت، او حاططها في الشنطه بتاعته. ولكن دي بكل بساطه انت طبعا تقدر ان انت تشيلها عن طريق بس. تعالي قربي كده. بس الرابر ده كده بيجي ويتعلق في الشنطه. خلصت يا معلم، افتح دي كده. استنى بس نقفل البتاع. افتح دي، فرغ الهواء بقى اللي فيها. طب والله حلو. بس روح قافلها كده، وروح لامم دي كده اهو. بس يا معلم بقى معانا ازازه ميه فولدبل. دي 600 مللي وبتستحمل لغايه درجه حراره، بص لغايه درجه حراره 200 درجه مئويه، ولغايه ماينس 50، وما بتتقطعش وما بتتحرقش، وبي بي اي فري، يعني البلاستيك اللي فيها معالج يعني، وينفع ان احنا نستخدمه. فهي فكره حلوه الصراحه. الصين بتطلع حاجات هي ملهاش ماركه، يعني ملهاش براند. انت ممكن تخش تكتب على امازون كده، او انا هحط لكم اللينك في اول الكومنت، هو سعرها تقريبا $11. ف